تناول القرنفل مع الليمون سيجعلك كالحصان حتى لو تجاوز عمرك 70 عاما. استعد شبابك. ولكن في البداية سنوجه هذه الأسئلة لجميع المشاهدين: هل تعاني من الوزن الزائد، السمنة المفرطة، أو تعاني من التهابات وتضخم البروستاتا؟ وهل أنت من الأشخاص المصابين بمرض السكري وخصوصا مصابين النوع الثاني؟ وإذا تعاني من أمراض القلب أو التهابات الكبد؟ وإذا كنت تعاني من ارتفاع ضغط الدم أو آلام المعدة والانتفاخات وآلام القولون، أو تعاني من السعال والكحة ونزلات البرد الشديدة وضعف الذاكرة، فشاهد هذا الفيديو للنهاية لتتعرف على طرق علاج كل هذه الأمراض فقط بهذا المزيج الخارق. إنه مزيج القرنفل والليمون. لا تندهش، يبدو أنك لا تعرف الكثير عن فوائد القرنفل والليمون، لذلك دعنا الآن نأخذك في رحلة لتتعرف على فوائد هذا المزيج المعجزة، وأيضا معرفة ما هي فوائد القرنفل للرجل والمرأة. ولكن قبل أن نبدأ، وفضلا وليس أمرا، صل على النبي ودعمنا بإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت القرنفل أو الليمون ولو لمرة واحدة، اضغط لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. يعتبر القرنفل من الأعشاب الطبيعية المفيدة لصحة الإنسان، حيث يتميز بالعديد من الاستخدامات العلاجية والوقائية بفضل محتواه العالي من العناصر الغذائية الضرورية للجسم. ولكن ماذا يحدث للجسم عند تناوله مع الليمون؟ سنجيب في قناة الوصفات الزوجية من خلال هذا الفيديو على هذا السؤال، مستعرضا حقيقة فوائد القرنفل مع الليمون وفقا لموقع Healthline. فوائد مشروب القرنفل مع الليمون: تنقية الجسم من السموم. يمكن الاعتماد على مشروب القرنفل مع الليمون لتنقية الجسم من السموم، فهو من المشروبات القلوية التي تساعد على تنظيف الكلى والجهاز الهضمي والكبد والغدد الليمفاوية. تقوية المناعة: يتميز القرنفل بخصائصه المضادة للبكتيريا والفيروسات والفطريات، وإضافة الليمون إليه يكسبه نسبة عالية من فيتامين سي الذي يساعد على تقوية الجهاز المناعي وتعزيز قدرة الجسم على مكافحة العدوى. علاج البروستاتا: يعرف سرطان البروستاتا بأنه اضطراب يؤثر على الرجال مع تقدمهم في العمر، حيث يسبب سرطان البروستاتا عدم القدرة على التبول وآلام في العظام والمفاصل. وهناك العديد من العلاجات الطبيعية التي تخفف من تلك الأعراض، منها القرنفل، وعند مزجه مع الليمون يقوم هذا الخليط بتعزيز الفوائد الصحية التي يمكن الحصول عليها للوقاية والحد من تضخم البروستاتا. وكما أن يمكن أن يساعد تناول كمية صغيرة من القرنفل والليمون في زيادة مستويات هرمون التستوستيرون، وبالتالي يعد القرنفل منشط صحي طبيعي ويعزز قوة الأعضاء الجسدية لدى الرجل. تخفيف ألم البطن: يلعب مشروب القرنفل مع الليمون دورا كبيرا في تسكين ألم البطن وتطهيرها من البكتيريا الضارة، ويرجع السبب إلى احتوائه على مضادات الأكسدة التي تساهم في تخفيف التهاب الأمعاء وتهيج القولون. فقدان الوزن: يساعد شرب القرنفل مع الليمون على إنقاص الوزن، لأن مضادات الأكسدة الموجودة به تساهم في رفع معدل حرق الدهون المتراكمة في الجسم، ولكن يشترط ألا يتم تحليته بالسكر الأبيض حتى لا يكتسب سعرات حرارية إضافية. تنظيف البشرة: غمس قطنة في مشروب القرنفل مع الليمون وتمريرها على الوجه من شأنه أن يساعد على تنظيف مسام الجلد من الشوائب العالقة به، مما يجعل البشرة أكثر نضارة وحيوية. تعزيز صحة الفم: مضمضة الفم بمشروب القرنفل مع الليمون من العادات الصحية التي تقلل من فرص الإصابة بتسوس الأسنان والتهاب اللثة، بالإضافة إلى التخلص من رائحة النفس الكريهة عن طريق مكافحة البكتيريا الفموية. كم مرة تشرب القرنفل مع الليمون في الأسبوع؟ يفضل شرب القرنفل مع الليمون مرة واحدة في الأسبوع، لأن تناوله يوميا قد يكون له تأثيرات سلبية على صحة الجسم. طريقة تحضير مشروب القرنفل مع الليمون: المكونات: الماء المغلي 2 إلى 3 حبات من القرنفل، ثمرة واحدة من الليمون، ملعقة كبيرة من عسل النحل. طريقة التحضير: هناك طريقتان لتحضير مشروب القرنفل مع الليمون، وهما: الطريقة الأولى، نقع حبات القرنفل في الماء المغلي، عصر الليمون بعد مرور 10 دقائق، تصفية المشروب جيدا، إضافة عسل النحل للتحلية، وبذلك يصبح المشروب جاهزا للتناول. الطريقة الثانية، إضافة القرنفل وعصير الليمون وعسل النحل إلى الماء المغلي وخفق المكونات جيدا في الخلاط لمدة تتراوح بين 20 و40 ثانية، تصفية المشروب جيدا قبل تناوله، خاصة
خاصة إذا كنت تعاني من حساسية الأسنان. هذا ما يحدث لجسمك عند مضغ القرنفل على الريق. نظرا لاحتواء القرنفل على كم كبير من العناصر الغذائية المفيدة، فإن تناوله على الريق يعود بالنفع على صحة الجسم، حيث تشمل فوائده رفع كفاءة الجهاز المناعي. يحتوي القرنفل على نسبة عالية من فيتامين سي، لذا يساهم مضغ حباته على الريق في تقوية الجهاز المناعي وتعزيز قدرته في مكافحة الأمراض التي قد تهاجم الجسم، فضلا عن فعاليته في تقليل مستويات الالتهابات. التخلص من رائحة الفم الكريهة. تكون رائحة الفم فور الاستيقاظ من النوم كريهة، وقد تسبب الشعور بالإحراج عند التواجد وسط الآخرين، ولكن مضغ القرنفل على الريق يساعد على التخلص من تلك الرائحة، فضلا عن فعاليته في القضاء على بكتيريا الفم الضارة بفضل احتوائه على إنزيم الأوجينول الذي يتميز بخصائصه المضادة للجراثيم. تخفيف حدة آلام الأسنان. يستخدم القرنفل كمسكن لتخفيف حدة آلام الأسنان لدى من يعانون من تلك المشكلة المزعجة من خلال مضغه أو وضع حباته على مصدر الألم بشكل مباشر، ولكن حال استمرار الألم ينصح بزيارة الطبيب المختص لزيادة آلية العلاج المناسب. الوقاية من السكري. يحتوي القرنفل على مركب رئيسي يسمى ليجيريسين، والذي يعمل على تنظيم مستويات السكر في الدم، كما يساعد في تحسين إفراز الأنسولين مما يقلل فرص الإصابة بداء السكري، ولكن يجب على مرضى السكري استشارة الطبيب قبل تناوله لتجنب تداخل تأثيره مع الأدوية المستخدمة. تحسين صحة جهاز الهضم. قد تقلل بعض المركبات الموجودة في القرنفل من حدة قرحة المعدة بفضل احتوائه على زيت يزيد من سماكة مخاط المعدة، وبالتالي يحمي بطانتها من الإصابة بأي نوع من القرحات. كما أن القرنفل يعمل على تسهيل عملية الهضم والوقاية من الاضطرابات المختلفة مثل الحموضة والإمساك وغازات البطن. محاربة الالتهابات. يتميز القرنفل بقدرته على محاربة الالتهابات في الفم والحلق. تقليل الشهية. نظرا لاحتواء القرنفل على نسبة كبيرة من الألياف، فإن تناوله قد يساعد على منح الشعور بالشبع وتقليل الشهية، خاصة إذا كان ذلك على الريق. القرنفل لعلاج الكحة. إليك طريقة تحضيره. يلعب القرنفل دورا مهما في محاربة الكحة بشكل طبيعي، وليس ذلك فحسب، بل يساعد أيضا على تحسين صحة الجهاز المناعي. حسب ما نشر موقع هيلث سايت، يحتوي القرنفل على مركبات الفينول مثل الأوجينول وحمض الغاليك، واللذان يعتبران من مضادات الالتهابات والبكتيريا، كما يتميز بخصائصه الطبية في معالجة العديد من المشكلات الصحية، من بينها تخفيف ألم الحلق وتسكين الألم وعلاج السعال المستمر. ويتميز زيت القرنفل باحتوائه على الخصائص نفسها التي تساهم في تنظيف ممرات الجهاز التنفسي، ومن ثم التخلص من الكحة الجافة وألم الحلق. ويحتوي القرنفل على خصائص مضادة للفيروسات وللأكسدة، حيث يساعد على محاربة وطرد السموم من الجسم وتعزيز جهاز المناعة. كيفية استعمال القرنفل لعلاج الكحة. يمكن مضغ قطعة من القرنفل، وسيتم ملاحظة الفرق بعدها في تخفيف ألم الحلق وتهدئة الكحة الجافة أو المستمرة والالتهابات. يتم إضافة القرنفل إلى المشروبات الساخنة وشربها والاستمتاع بمزيد من الفوائد الصحية. يمكن استعمال زيت القرنفل لتخفيف الكحة الشديدة عن طريق إضافته إلى العسل، وفي حال عدم توافر هذا الزيت فيمكن استخدام قطع القرنفل وتركها في العسل عدة دقائق، ثم تناول هذا الخليط المضاد للالتهابات والفيروسات والبكتيريا. فوائد أخرى للقرنفل. الوقاية من الأورام الخبيثة والسرطانية. قتل البكتيريا الموجودة في الجسم، وعلى رأسها المسببة لأمراض اللثة والتي تسبب التسمم الغذائي واضطرابات الجهاز الهضمي. تحسين صحة الكبد. ضبط معدل السكر في الدم. تخفيف أعراض قرح المعدة وعلاجها. تقليل فرص تعرض العظام للكسور والضعف. وضع القرنفل تحت اللسان. مفيد أم مضر؟ وضع القرنفل تحت اللسان من الطرق غير الشائعة لاستخدام هذا العشب، ولكنها تقدم للصحة العامة العديد من الفوائد بحسب الدراسات المنشورة بموقع Very Well Health. تعزيز صحة الجهاز الهضمي. تخفيف أعراض قرحة المعدة وعلاجها نهائيا. تنقية الكبد من السموم. ضبط نسبة السكر في الدم وتحسين عمل هرمون الأنسولين بالجسم. تقليل فرص الإصابة بأمراض القلب. تقوية الجهاز المناعي. يغني عن استخدام الأدوية المسكنة. خفض ضغط الدم المرتفع. يقي من الإصابة بأمراض الجهاز التنفسي مثل الربو. يحد من خطر الإصابة بالسرطان. مكافحة البكتيريا الموجودة في تجويف الفم المسببة لتسوس الأسنان ورائحة النفس الكريهة ومشكلات اللثة. إنقاص الوزن. فوائد القرنفل للكبد. حقيقة أم خرافة؟ يعتبر القرنفل من الأعشاب الصحية للكبد، ويرجع السبب إلى محتواه العالي من مادة الأوجينول التي توفر
توفر له فوائد مذهلة بفضل خصائصها المضادة للأكسدة والالتهاب، وهي تعزيز وظائف الكبد، حماية الكبد من الالتهاب والتليف، تقليل فرص الإصابة بالكبد الدهني، الوقاية من سرطان الكبد. ومع ذلك يحذر على مرضى الكبد الإفراط في تناول القرنفل لأنه قد يؤدي إلى تفاقم حالتهم الصحية. طريقة استخدام القرنفل: هناك طرق عدة يمكن من خلالها الحصول على فوائد القرنفل كما هو موضح فيما يلي: شرب شاي القرنفل وإضافة القرنفل إلى الحساء، استخدام القرنفل في تتبيل اللحوم ولكن يراعى استخدام القرنفل الكامل والاحتفاظ به في وعاء محكم الغلق لأن عملية الطحن تفقده قدرا كبيرا من قيمته الغذائية حسب ما ذكر بعض خبراء التغذية. وهذا كان كل ما لدينا اليوم، شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء.